بسم الله الرحمن الرحيم. السيدات والسادة الحاضرون جميعا، أسعد الله مساءكم بكل خير. أهلا ومرحبا بكم كل الوجوه الطيبة، كل الحاضرين جميعا الذين جاءوا ومعهم أفئدتهم وأشواقهم وأحلامهم الجميلة، نصوصهم المترعة بالخيال، المشبعة بالجمال، العابقة بالعطر. أهلا ومرحبا بكم. باقة جميلة تزين المكان، فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى، فتية جاءوا قلية كل واحد يحمل شعره وأحلامه في بيت الشعر في قاهرة المعز، بين هذا الإرث الكبير الماضي المتخم بالجلال والإكبار. أهلا ومرحبا بكم في بيت الشعر العربي في القاهرة، وأهلا بالأستاذ العزيز سامح محجوب الذي يدير هذا المكان بكل كفاءة واقتدار بفاعلية وشعر. أهلا ومرحبا بالشعراء اليمنيين الذين حملوا صنعاء وعدن في عيونهم ومآقيهم، وجاءوا من تعز وحج وإب يستشرفون الغيب آمالا مدخمة بالحب. أهلا ومرحبا بكم أصدقائنا. نلتقي في هذه المدينة التي تعرف كيف تفتح قلبها للفن وتخبئ في أزقتها موسيقى تشبهنا وتشبه حنيننا وتشبه عيوننا. نلتقي هنا لنستمع ونستعيد شيئا من أرواحنا التي تركناها في طرقات صنعاء وعدن والحديدة وتعز. نعيد ترتيب ذاكرة عبقتها القهوة وأنارتها أغنيات الآنسي وأيوب طارش. هذه الأمسية تمثل جسرا من ضوء بين يمن يتنفس رغم الألم وبين شباب يكتبون الشعر كما لو أنهم يرممون العالم بكلمة ويعيدون للوطن بعضا من صوته وبعضا من روحه التي لا تموت. تقديرا للظرف الذي يواجه العزيزة الفنانة الجميلة فاطمة مثنى، هي على مقربة نصف ساعة معها اختبار في مادة ما عبر الأونلاين، فستكون فقرتها هي الأولى. اسمحوا لنا أن نرحب وندعو لها بالنجاح. اسمحوا لنا أن نرحب بها ترحيبا جميلا. فراشة جميلة حملت صوت اليمن وصوت العرب في دار الأوبرا وفرقة أم كلثوم، صوت جميل ومشبع بالجمال. أهلا فاطمة مثنى، نرحب بك ترحيبا جميلا مع فقرتها الأولى. مساء الخير. هغني أغنية للسيد درويش. عزيز عيني أنا بدي أروح بلدي، ليلة نمت فيها وصحيت ما لقيتش بلدي. يا عزيز عيني أنا بدي أروح بلدي، ليلة نمت فيها وصحيت ما لقيتش بلدي. بلدي يا بلدي ويا عيني على بلدي. بلدي يا بلدي ويا عيني على بلدي. بين أهلي وناسي وبقيت غريبة بلدي. عمي اللي ماشي ظلمي ما ترضاش، عمي اللي ماشي ظلمي ما ترضاش. سافر قلبي وما جاشي يروح على بلدي. وبلدي
وانا بدي اروح بلدي بلدي يا بلدي، وانا بدي اروح بلدي. ليس أجمل من صوت فاطمة مثنى إلا فاطمة مثنى. صوتها الجميل الذي الآن يعبق بالشذا والجمال والروح الجميلة. شكرا لهذه الروح الجميلة، ولا زال المجال مفتوح لفاطمة مثنى أن تعود لتغني. سترتب لأغنية يمنية، هي طلب خاص من الجمهور. الكلمات للشاعر اليمني الكبير لطفي جعفر أمان، من ألحان الموسيقار الكبير أحمد بن أحمد قاسم. من كل قلب أحبك يا بلادي. بس نقول مع بعض ها. من كل قلب أحبك يا بلادي يا يمن، وافدك بروحي ودمي وأولادي يا يمن. يا بلادي يا بلادي يا بلادي يا يمن، من كل قلبي أحبك يا بلادي يا يمن، وافدك بروحي ودمي وأولادي يا يمن. يا بلادي يا بلادي يا بلادي يا يمن. يا بلادي يا بلادي يا بلادي يا بلادي يا يمن. مهما أسافر وأغيب عن عيونك، مهما أسافر وأغيب عن عيونك، مهما أسافر وأغيب عن عيونك. من كل قلبي أحبك يا بلادي يا يمن، وافدك بروحي ودمي وأولادي يا يمن. يا بلادي يا بلادي يا بلادي يا يمن. يا بلادي يا بلادي يا بلادي يا يمن، من كل قلبي أحبك يا بلادي، وافدك بروحي ودمي وأولادي. يا بلادي يا بلادي يا بلادي. شكرا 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 فاطمة مثنى، وتظل لك فقرة أخيرة ويظل لك في القلب مساحة كبيرة لهذا البهاء وهذه الإطلالة وهذا الصوت الشقي. شكرا لكل هذا الجمال وهذا النبع الرقراق. الآن ننتقل إلى فقرة شعرية مع شعرائنا الكبار، شعرائنا العمالقة الذين حملوا أصواتهم من اليمن إلى قاهرة المعز. نبتدئ بالشاعرة الكبيرة، الشاعرة العظيمة، الشاعرة التي تميزت بحرف أنيق في كتابتها بنصوصها بحضورها البهي. هذه المرأة المكثفة في أعماقنا وفي عيوننا وفي شغاف أرواحنا، واحدة من أهم الأصوات النسائية في اليمن، حساسة كبيرة، مخيلة ثرية، تحول التفاصيل الصغيرة إلى موسيقى، والوجع إلى جمال، والحنين إلى نص يمشي على أطراف القلب. رحبوا معي بالشاعرة هدى أبلان. أهلا ومرحبا بك. مساء الشعر، مساء الوجوه الطيبة، مساء لمصر العظيمة، لبيت الشعر الذي نعتز أن نكون في هذه المكان العتيق الرائع الباذخ
بعبق التاريخ. أقول للاعتذارات الكثيرة صباح الخير، للمسموعة والمقروءة منها، وتلك التي استحالت وجدا على مسرح كئيب. أقول للاعتذارات ما زلت في مكانك، لم تعبر حنجرتي. اعتذار بلا معتذر له، وحدي أسمع صوتي، والمفترض الذي لا يجيء. أقلب القائمة ويزداد البهاء تأخرا، موشكا على الاختفاء. أعيده إلى الأعلى برسائل كاذبة، وأتأمل صفحاته الأولى وأحفظها عن ظهر وجد. أحبتي، لا تغضبوا مني في الشتاء، فأنا أزداد بردا منذ غادرت أمي فراشها لآخر مرة. بأكيت وأطراف اللحاف في فمي، وعرفت كيف يحتضنني الثلج بأيد شمطاء ويدخلني من ثقوب الفراق. لا تغضبوا مني في الغربة، فأنا أزداد شوقا، والجبال كما علمتني أمي تسافر معي، وأراها في أصدقاء تطاولوا، نتكئ على ضحكتهم العالية تلوح من بعيد، لكن عند الغضب تختفي، ولا نرى السراب الكاذب. نتقد عطشا ولا نعود إلا رمادا في حقائب. لا تغضبوا مني ليلا، لأن سكونه يحملني إلى أزمنة الرعب والمفاجآت الموجعة. لا تغضبوا مني في الحرب، لأنني أزداد موتا، وأشلائي مفتوحة للشمس، تقتاتها كلاب ضالة. أموت بمقدار ما يموت الآلاف. ليس لي من بواكي في سماء الرصاص القاسي. أسرع في التلاشي وأتقدم صفوف القهر. لا ملاذ في الأمام ولا أمان في الخلف، عارية من حياة تذوب سريعا في عنفوان الفكرة القاتلة. لا تغضبوا مني وأنا عند قبر أحمد. أمضي إليه بأقدامكم التي تقيم أودي. لولا تربيتكم على رأس صبري لدفنت وجدا معه. أنا بكم قد أبكي كثيرا، وأعرف أن مناديلكم القصية تنتظرني، وصراخي بين أيديكم يتحول همسا وكتابة في متن الخلود، وأنني في القبر من نبات أمتد خضرارا وأزين برزخه بالحب والظلال الكثيفة. وعند انتهائي يتأمل أحمد استدارتي، فلا يرى خنجرا موحشا قد يؤجل دمه زيارة تالية. مدخمة بالوجع، وجعها أنيق. كتبت نصف انحناء. هدى الباب، انحناءة كاملة لقصيدتك ولوجعك النبيل ولحزنك الشاهق كالجبال. شكرا لهذا الجمال، شكرا لهذه الروعة. الآن ننتقل إلى نص آخر، وتر واحد، صوت جميل، صوت يأتي متأخرا لكنه يحمل أيضا جمال المدينة، جمال اليمن، يحمل روحه المدخمة بالوجع وقلبه المفعم بالحب. عبد القادر حاتم، أهلا وسهلا بك، فليتفضل. في 1987 تخرجت من جمهورية مصر العربية هندسة، وكتبت قصيدة على سياق قصائد أحمد مطر لافتات. قلت: في بلاد عربي كتب الشعب إلى الوالي خطاب، قال فيه: أيها الوالي المبجل، نظرا للظلم والقهر والموت المعجل، ابق أنت حاكما في الأرض وحدك، وامنح الإذن لهذا الشعب يرحل. وفعلا رحلنا كلنا وبقوهم. في 73 يوم انتصرت الإرادة العربية وانتصرت مصر،
كان لابد لي أن أشارك هذا الشعب العظيم قصيدة قلت فيها العنوان: أسرق خيولك. يا أيها الآتي إليها من اليمن، أشرق بوجهك في السواد، واسرق خيولك في مسار النيل واحتزم العتاد. هذه هي مصر حشاشة حبنا، ولها نعيش مهما يكد بنا العناد. اجمع سيوفك من جديد، واسهل خيولك واعتلي فوق الشداد. اسلك لظى سينا واشعل أسيل رمالها، وخاطب كليم الله وانتظر الحصاد. استحضر الأبطال وامضي بدرب الجيد، تصدقك الجهاد. اخلع رهاب الغرب في الوادي المقدس في البلاد، حيث تجلى الله وحيث ما صارت جبالها من رماد. يا جند أرض الله، يا أيها المصري، يا فتاح، يا أمل العباد، هذه جماجمنا لديك، اصنع بها جسرا واعبر حماك الله، واعبر حماك الله، واعبر حماك الله. وارمي في سداد، اقرأ كتابك لليهود، واكتب على البردي ومن دمنا المداد. يا فارس الأمصار، مهما طغى الأحباش والأعراب لن يجدوا المراد، لن يستفزوا الصبر فيك ولو توددوا بالوداد. لن يهزموك، أنت المحارب قبلهم، وقائد أنت ولن تقاد. قد حاول الصهيون قهرا يستفزك، جرعته طعم الحداد. أنذرته حلم الشجاع، وتعمقت فيك المذلة، أسهده السهاد. يا أيها المصري، أنت ما تبقى للعروبة من رجال أو عتاد، أنت ما تبقى من كرامة، فاضرب بسيفك أعماق التخاذل والفساد. يا هازم الموساد والشاباك، حين اختفى برليف وانضغط الزناد. الله أكبر، الله أكبر، جلجلت السماء وأيقظت كل العصاة من الرقاد. في شهر أكتوبر تبدد كل شيء، وكان لنا مليون طارق بن زياد. شعب الكنانة، شعب القتال، شعب السلام، مليون سلام الله عليك ملء الوهاد. مليون سلام، ملء البراري، ملء السهول، ملء البلاد. مليون سلام الله من يمن العروبة، أصل المحبة، أصل الشجاعة، من تنبري وقت الشدائد والشدد. شكرا جزيلا للأستاذ الشاعر الجميل المهندس عبد القادر حاتم على هذه المشاركة الجميلة. نعود إلى شعراءنا الأجلاء، شعراءنا الجمال أيضا الآن مع نص مدخم بالجمال. لا شرفة للكلام، القصيدة يا صاحبي قمر لا يسب الظلام. القصيدة بنت الجراح العظيمة، لا بنت بعض الخصام. القصيدة لا تشتهي أن تلوم ولا تشتهي أن تلام. الآن مع أمير الشعراء الأخ العزيز الشاعر الجميل الذي رفع اسم اليمن عاليا بصوته وحضوره، الدكتور عبد العزيز زراعي. أهلا ومرحبا بك، فلتفضل. سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. مرحبا بكم جميعا. مساء المحبة، مساء اليمن، ومساء مصر العظيمة. في البدء أقول أن هذه الأمسية ليست لشعراء اليمن، وإنما لشعراء من اليمن، فاليمن مليئة بالشعراء، ولذلك نقول لأصدقائنا الذين لم تتح لهم الفرصة ليشاركوا في هذه الأمسية أننا نحن سنحاول جاهدين أن نكون أصواتهم، أن نكون أرواحهم، أن نكون جزءا من صوت اليمن
المكبوت والمجموع. فنحن لا نختزل كل اليمن فيما سنقوله اليوم، نحن نمثل هذه البلد العظيمة. وشكرا لسامح محجوب لبيت الشعر، هذا البيت العظيم الذي جمعنا لأول مرة. تقريبا نحن لم نجتمع مع بعض كشعراء يمنيين، ربما آخر مرة اجتمعنا فيها قبل 15 عاما، وهذا مؤشر إلى ما وصلت إليه بلدنا من شتات. فها نحن اليوم نجتمع في المهجر، ولذلك نحن نكن ونحمل التقدير العظيم لسامح محجوب ولمصر العظيمة، وهي تفسح لنا هذه المنصة لنقول بعضا من أشجاننا. ولذلك أنا سأقرأ. مصر يا عبد العزيز ليست مهجرا، مصر بلده. أشكرك كثيرا على هذا النبل، وهي كذلك فعلا. مصر التي اختلطت دماؤها بدماء اليمنيين، وكانت الدولة الأولى التي مزجت دمها في عصرنا الحديث لتكوين جمهوريتنا الحديثة. ولذلك أنا سأقرأ قصيدة بعنوان سبأ في النيل. في النيل كان فمي وأفق ذاهل، وصبية بجمالها تتجاهل، يمنية تبدو كأن عيونها مقل العقيق، رموشهن قواتل، خجل يماني السنين يصدها عنا، ويدفعها اشتياق صاهل، عطر تفلت من على صهواتها نحوي، وعطر لا يزال يحاول. يا ظبي صنعاء الجميل أعر فمي حسنا، أقول كمثله وأغازل، أجل دمي عمرين حتى أحتفي بهواك، ينقصني لذاك بلابل. قل للرصاص الندل في أوطاننا، إن القصيدة في المنافي عاطل. واذكر لنا وطنا يليق بشوقنا، قل ما تشاء له، فإني قائل قحط قصائدنا، وأنت سنابل، ولغاتنا الصحراء، وغيمك هاطل. يمن عزيز القمح لم يمدد يدا للغيث حين الغيث كان يماطل. يمن عزيز القمح لم يمدد يدا للغيث حين الغيث كان يماطل. يخضر صبرا أو يموت مكابرا أنفا، وموتات الرجال فضائل. يكبو الزمان وأنت آخر موطن، يكبو الزمان وأنت آخر موطن في الكون، عن شرف الرجال تقاتل. ما مزقتنا الريح رغم جنونها، مطر غزير الجرح مثلك كامل. أنا بذرت خطاك ترحالا، نمت في كل أرض من بنيك قبائل. قوم حوافر خيلهم كان المدى يصغي لها ويبوسها ويجامل. كانوا لبنيان الحضارة كاهلا، إذ لم تكن للناس بعد كواهل. كانوا لبنيان الحضارة كاهلا، إذ لم تكن للناس بعد كواهل. نقشوا المواجع في صخورك مسندا، وتكلموا الفصحى وعصرك جاهل. في كل شبر من نخيل شموخهم سعف غزير الظل بي يتمايل. الحميريون الذين تزلزلت لصهيلهم روما وخرت بابل. عبدوا الشموس لأنها نور، عبدوا الشموس لأنها نور، وقد أنفوا الظلام وحاربوه وقاتلوا. دمهم على كل البلاد موزع، في كل حرب للعروبة ناضلوا. في القدس، في بغداد، في كل المدى الدنيا تشح، وهم عليها وابل. المثمرون على الزمان كأنهم زرع العروبة والحروب مناجل. يا مطفئا صنعاء قل لظلامكم ما زال في دمنا الفتي مشاعل. فتحت لنا مصر العروبة قلبها حين القريبون الكثار تخاذلوا. مصر الأشقاء
الذين تعلمت أرواحهم أن الإخاء تكافل، مصر الدم الحب السلام، وكل ما يعنيه قلب بالمحبة حافل. ألقت على ليل العروبة صبحها في ذات يوم والظلام مخاتل، وبنت لنا صرح الحضارة مرة للآن لم تقدر عليه معاول. فاقرأ على النيل العظيم حنيننا وشجون غربتنا ففيه مناهل. لا بد من صنعاء فاحفظها وقل لك يا منازل في القلوب منازل. لا بد من صنعاء فاحفظها وقل لك يا منازل في القلوب منازل. ندري بأن على المهب فجيعة كبرى تحيط بنا ونحن وسائل. ندري بأن فصول غربتنا ابتدت سفرا وليس على الطريق قوافل، لكن فلسفة الجبال حكت لنا أن النهوض من التراب مراحل. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا للدكتور عبد العزيز الزراعي. شكرا على هذا اللقاء وعلى هذا الجمال وعلى هذا التدفق الذي انهمر علينا شعرا جميلا كأنه مزن جميل. الآن ننتقل إلى شاعر جميل راق الإحساس عميق الفكرة. قصيدته تنساب كجدول صغير هادئ أول الأمر، ثم يمتاز بالقدرة على المزج بين عواطفه وفكرته. تكشف عن توتر وحنين جميل. الشاعر الجميل عبد الواحد عمران، فليتفضل. مساء الشعر والجمال، مساء المحبة. شكرا لهذا الحضور الجميل، شكرا لبيت الشعر العربي، شكرا للعزيز الصديق سامح محجوب، شكرا لمصر وأهلها. هذه البلاد على حد السكاكين تلقي على كاهلي دمع المساكين. هذه البلاد على حد السكاكين تلقي على كاهلي دمع المساكين. تلك الدموع صخور من يدحرجها عني وينقذ من أثقالها طيني. يا هذه الأرض من منا على كتف الثاني يسير ويشقى بالشياطين. يا هذه الأرض من منا على كتف الثاني يسير ويشقى بالشياطين. أحس غابات أفكار تمد جذورا للأسى مغلات في شرايين. أنهارها لم تعد تجري بفطرتها وإنما بإرادات المجانين. أنهارها لم تعد تجري بفطرتها وإنما بإرادات المجانين. وأن شيئا كآلاف القبور إلى قاع يدب وقتلى بالملايين. وأن حربا ضروسا في مخيلتي تدور من حطب البفانين تبنيني. وأن حربا ضروسا في مخيلتي تدور من حطب الفانين تبنيني. الكوكب الآن يجري عكس رغبته والجاذبية تلقي بالسلاطين. يعدو الزمان كظبي فر يطرده بطش السهام وموت مر بالصين. صباح مغمد الليل وحد رؤاك صاحبه. ناموا وأنت هنا تخاطبه. يا ليل هل خبأت لامرأة أحببتها نجما تشاغبه. يا ليل هل خبأت لامرأة نجما. يا ليل هل خبأت لامرأة أحببتها نجما تشاغبه. وهل ادخرت ليتم قافية وترا إذا ظمئت تجاذبه. والليل مسترخٍ يرد على هذا الذي كبرت تجاربه. حيث البلاد بكل عدتها وطغاتها حسدا تحاربه. يا وحد من ألهمت أعينه قمرا تضيء لها مواكبه.
أغمض صباحك في مخيلتي فعسى يحن له أقاربه وامنح ظباءك فرصة فلها درب حوافرها تناسبه. يا وحد من ألهمت أعينه قمرا تضيء لها مواكبه أغمض صباحك في مخيلتي فعسى يحن له أقاربه وامنح ظباءك فرصة فلها درب حوافرها تناسبه. واستعجل الآتين من غدهم فالبحر قد هاءت مراكبه. كانت رؤاك خلاصة لغد صعب تنوء به مناكبه. تركوا المساكن غير آهلة منهم فآوتهم جوانبه ومضوا وظل الليل ظل عصا شاخت على يدها متاعبه. يا واثبا من كل ساقية ماء يجدده تواثبه هذه الحقول إليك مصلية نهرا سنابلها تراقبه. وإذا الفصول إليك ناظرة والوقت تقرضه عقاربه فمتى الذي أنهت دوائره أقطارها ترسو قواربه. إلى امرأة في آخر المقهى في الركن محتارة تختار مقعدها كثيرة كان صعبا أن نحددها. في الركن محتارة تختار مقعدها كثيرة كان صعبا أن أحددها وكدت أدنو إليها لكن كنت أدنو وكدت أدنو لها لكن خشيت على مثلي إذا قال شيئا أن يشردها. واستفردت آخر المقهى بطاولة قديمة أيقظت فيها تجددها ومقعد خشبي مات من زمن هجرا فقام لها حيا ليقعدها. واستفردت آخر المقهى بطاولة قديمة أيقظت فيها تجددها ومقعد خشبي مات من زمن هجرا فقام لها حيا ليقعدها. رأيت أضلاعه وهي التي يبست تخضر كالعشب إذ مدت له يدها. ما كان أكبر حزني وهي تبعد عن عيني ولم أقترب إلا لأسعدها كقهوة يمكث الفنجان منتظرا حضورها وإذا غابت تفقدها. ما كان أكبر حزني وهي تبعد عن عيني ولم أقترب إلا لأسعدها كقهوة يمكث الفنجان منتظرا حضورها وإذا غابت تفقدها. الشاعر هو بمثابة أمير للشعر مقامه عال وكلكم أمراء. أهلا ومرحبا بكم في أمسية شعرية يقيمها بيت الشعر العربي في القاهرة. ونرحب الآن بصوت آت من عمق الأرض اليابانية محملا بصفاء الريف وصدق الوجدان. قصيدته تنساب بثقة تتقاطع بين اليومي والفلسفي تحمل روح التجربة اليمنية وحنينها. الشاعر الجميل أحمد الجهمي فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساءكم شعر وجمال. في البدء أود أن أشكر مصر العظيمة التي احتضنتنا وصارت نعم البلد ونعم الوطن الذي قدم لنا كل ما يمكن أن يقدم. شكرا لبيت الشعر العربي الأخ الكبير الشاعر الكبير سامح محجوب على هذه الدعوة الكريمة. أقول بكائية الصوت واضح. بقارعة الوقت ملقا فؤادي ومن حوله تذرف الأضلع مساء البكاء علينا جميعا تدثر أنفاسه الأدمع. على الأرض أعشب فيها الضياع كثيرا
وما للرؤى مرتع على غيمة ملء روح يتعوي يبددها الوطن البلقع على وطن من سراب الأغاني وأنشودة خانها المطلع على عشبة في أقاصي الربيع يضاجع أسرارها المنبع على عشبة في أقاصي الربيع يضاجع أسرارها المنبع على الشعر نرقى السماء فيسقطنا جرحنا المترع على فكرة مرة صرت ألبس سردابها وهي بي تخدع يتيم هو الحب يا لليتامى كثير هو الأمل المشرع مساء البكاء علينا جميعا تدثر أنفاسه الأدمع مساء البكاء علينا جميعا تدثر أنفاسه الأدمع على سبأ كلما أخضع القوم للقتل والجوع لا تخضع على فاشر الطيب للموت فوق مرافئه وطن أوسع على قدسنا للقيامة فيها قلوب تصيح ولا تسمع مساء البكاء علينا جميعا تدثر أنفاسه الأدمع على رجل زلزلت تحته الأرض حرا يموت ولا يركع. النص الأخير حين تتنفس الحرب تقول حبيبتي والأفق باك متى بلقائنا الدنيا تلوح أأحمد هل نزعت وكيف أقوى على نزع الحبيبة وهي روح أأحمد هل نزعت وكيف أقوى على نزع الحبيبة وهي روح متى تأتي وأقرأ في ضلوعي جحيما لا يبين ولا يروح بلادي والحروب لها دخان بلادي والقلوب لها نزوح بنوها ينحتون الصبر حتى يلين لهم وما لان الطموح كوجهك أيها الأمل الطريح كسيح كل ما فينا كسيح نسير على مواجعنا غيوما لها في كل رابية ضريح ونمسك ونأنس بالقوافي وهي موت ونمسك بالمودة وهي ريح ونغتبق السرور وفيه من طعم حشرجة الغياب مدى ذبيح لنا في الحب جعجعة المرايا وخلف جفوننا تنوح لنا في الحب جعجعة المرايا وخلف جفوننا تنوح إذا عم الخصام حياة قوم فكل حشاشة فيها مسيح وأصدقوا نية فيهم صموت وأكذب قائل فيهم فصيح وأزكى مهجة فيهم شهيد وأنكى حظوة فيهم جريح لكم ضاقت نفوس الناس حقدا وخلف ظهورهم وطن فسيح. شكرا جزيلا شاعر أحمد الجهمي على هذا النص الجميل والبهي الرائع المشبع بجمال الوطن وحضور صنعاء وجمال عدن. الآن مع شاعر أنيق، شاعر مثقف صوتا وجمالا يخلق من أرواحه بين حروفه كلمات تتدفق حبا لليمن وشوقا وشجنا لما فيه، الشاعر الجميل عامر الصعيدي، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم. في الحقيقة
أنا مدان لمصر بالكثير، لدي ولدان وبنت كلهم من مواليد مصر، ولذلك تربطني بمصر علاقة الأب بالبنين، ولا أدري متى أفيها حقها، لكني أقول أو أفتتح مشاركتي الليلة بأبيات كتبتها وأنا في أمسية في معرض القاهرة الدولي للكتاب. لقد أغلق الكون أبوابه وبابك يا مصر لا يقفل، نجيء إليك حفاة كما يجيء إلى ربه المرسل، لنا فيك يا مصر أوطاننا، لنا فيك يا مصر أوطاننا وماض عظيم ومستقبل، نحبك يا مصر حب الذي دعاه إليك الهوى الأول. أما مشاركتي الليلة فأريدها أن تكون خارج السياق المألوف. كل شعراء الأصدقاء الشعراء قرأوا عن اليمن، وأنا الذي حملت اليمن لأكثر من 15 سنة على ظهري ثورة وجراحا ونزيفا، لكنني الليلة سأقرأ للحب. الله من شفة السماء أسالها، فرأيته لما مررت خلالها، شفافة كالحزن واضحة كما لو أنها أم تشم عيالها، تتشمس الكلمات في فمها أنا أدري، وأطعم في فمي موالها، يا لثقة في العود هز كيانها قلبي، فمال القلب ثم أمالها، ما كل من حمل الكمنجة عازف، أو كل من سمع القصائد قالها، الشاعر المسفوح بين يديك لو طلب النجوم من النهار لنالها، لو قلت مت يوما وعد لي ساعة مات الصباح ولم يعد إلا لها، لو قلت مت يوما وعد لي ساعة مات الصباح ولم يعد إلا لها، في غفوة الحناء حين يجف لا في الكف مشنقة تمد خيالها، كم شاعر في النقش ذا أغراه ما أغرى الفراشة حين ألقت حالها، كم شاعر قبلي أضاع لسانه في هذه الحلوى وعاش ضلالها. لا أعرف الشعراء، أعرف أنني وحدي وتعرف كل بنت خالها. لا أعرف الشعراء، أعرف أنني وحدي وتعرف كل بنت خالها. الكرم لي وهشاشة العنقود في يد عاصر، ولي الكؤوس ومالها، أترين ساقا في القصيدة عاريا، أو دهشة تقري به خلخالها، أترين راقصة سواك بخاطري، أو رغبة أخرى لكي أقتالها، لا شيء إلا أنت، إلا هذه الفوضى ترتب في الفراغ سعالها، لا شيء إلا نجمة محمومة تهدي، أنا لا أستطيع جدالها، فستانها قلق وريح زمانها نعسانة، والليل لا يأسى لها، وأنا الذي أعطيت كل جميلة وجها، وأعطيت الوجوه جمالها، ومنعت عن نصف النساء قصائدي شهرا، فطلقت النساء رجالها، وأنا الذي أعطيت كل جميلة وجها، وأعطيت الوجوه جمالها، ومنعت عن نصف النساء قصائدي شهرا، فطلقت النساء رجالها، لولا انفعالاتي وإنسانيتي ما لفت امرأة بخصر شالها، علمتهن الرقص فوق مطالعي، وتركت حزني يدعي إكمالها. شكرا. شكرا عامر السعيدي، شكرا جميلا على هذا النص الجميل الذي جاء مغايرا لما في الأمسية، لكنه عبقا جميلا شف عن روحا طيبة. الآن مع الشاعر الرائع، والشعر في كل شيء قد نصادفه، لكنه ليس مما في الدواوين، ولا يمت لما صارت جوائزه، والرازق الله تعطى بالملايين. الشاعر جابر بعداني فليتفضل يمتعنا. يا صاحبي
يا صاحبي إن الحياة كمطلع لم يكتمل، حاول وكن من قال. فالشعر ليس معاركا دموية نشبت، ولسنا القادة الخيالة، لكنه مما نحاول جمعه مثل الصغار لنملأ الحصالة. لكنه مما نحاول جمعه مثل الصغار لنملأ الحصالة. كالهمزة الوسطى سقوطك مرعب من عين عائلة لتصبح عالة. مهما تعذر أن تعيش كحنطة فلديك فرصة أن تموت نخالة. مهما تعذر أن تعيش كحنطة فلديك فرصة أن تموت نخالة. لتقول والدنيا تغلق بابها في وجه من ظلموا كفى يا خالة. بيت الشعر الأستاذ الشاعر الكبير سامح محجوب. الحضور الكريم، اسمحوا لنا أن نطير فراشات قرائحنا لتدور حول نيران ذوائقكم علها تحترق شعرا. سأقرأ مقطوعة لمصر ثم لصنعاء. في مصر كم كتبوا، في مصر كم كتبوا، فقلت الغاية أن يحمل البهلول عبء الراية. مصر التي تحكى عرفناها معا، وعرفت وحدي مصرا الحكاية. مصر التي جلست قبالة نيلها فجرا تمشط شعرها الدلاية. ولدت بلا أم لتصبح بعدما حملت بلاد العالمين الداية. ولدت بلا أم لتصبح بعدما حملت بلاد العالمين الداية. حملت جراحات يشيب لحملها رأس الحياة، ولم تكن شكاية كنبية من غير أي نبوءة، وولية من دون أي ولاية. حملت جراحات يشيب لحملها رأس الحياة، ولم تكن شكاية كنبية من غير أي نبوءة، وولية من دون أي ولاية. من قبل بيت الله، قبل حجيجه، ولمصر ثم رفادة وسقاية. عاشت لجوع الأرض تطحن نفسها، فهي الرحى والحب والرحايا. عاشت لجوع الأرض تطحن نفسها، فهي الرحى والحب والرحايا. يا أم أفئدة الأنام، بخاطري ما لا يقال، وأحرفي والشاية عن ضبية في البال تشرد كلما أنست لسهم كفي الرماية. من بعد موت الست سيد سالم يا ربة النايات كسر نايا. من بعد موت الست سيد سالم يا ربة النايات كسر نايا. ظن الحكاية في عيون بهية، فإذا بهية في العيون حكاية. مرافعة على أبواب صنعاء. حديثك عن صنعاء أجرى المدامع. حديثك عن صنعاء أجرى المدامع، وقلب لو تدري علي المواجع. فصنعاء ما عضت لفقدي إصبعا، وقطعت من شوقي إليها الأصابع. فصنعاء ما عضت لفقدي إصبعا، وقطعت من شوقي إليها الأصابع. تراني ختاما حين كل أواصري بها ألهمتني أن أراها طلائعا. أمر عليها كالنسيم مهفهفا، وتأتي إذا تأتي سموما زعازعا، فأودعها قلبي وتدري بأنني كبير على أن أسترد الودائع. فأودعها قلبي وتدري بأنني كبير على أن أسترد الودائع.
فأختارها رغما عن الموت عيشة، وتختارني رغم الحياة مصارعا، وتحفر لي قبرا يليق بشاعر أقام لها بين الجفون مخادعا. صريعا تمنتني فأحكمت قبضتي عليها بأن صرعت فيها المطالع. صريعا تمنتني فأحكمت قبضتي عليها بأن صرعت فيها المطالع، وسترتها حبا وأعلم أنها علي بلا حق تثير الشوائع. ويوجعني من كل ما كان أنني بقيت على حالي أعد الفواجع، يتيم ومنفي وصنعاء طعنة بصدري وأحيا رغم هذا موادعا. فكانت من الصيد العذاب إذا همت، وكنت لها غيثا من اللطف نافعا. تقاسمني الموتان شعري وغربتي، ومال على صدري وشق الأضالع، ومال على صدري وشق الأضالع. وما حفرت وجهي الهموم، وإنما تمثلت من صنعاء حتى الشوارع. وما حفرت وجهي الهموم، وإنما تمثلت من صنعاء حتى الشوارع. فحظي منها أنني جئت واعيا وغادرتها مثل المجانين ضائعا. ولو أنها صنعاء مأوى قلوبنا لما استوحشتنا أنفسا وطبائعا. ولما تقوسنا وصرنا أهلة من الجوع سمتنا الرجال الجوامع. ولما تقوسنا وصرنا أهلة من الجوع سمتنا الرجال الجوامع. عطاشا بها متنا كأن لم نمرها جنانا، ولا فاضت علينا ينابع. علينا نراها مثلما خرم إبرة تضيق وقد كانت فساحا شواسعا. وليس لأن الدار ضاقت بأهلها، ولكن نفوس الأهل ساءت نوازعا. وليس لأن الدار ضاقت بأهلها، ولكن نفوس الأهل ساءت نوازعا. وكي لا يحس الطير فيها بغربة ويرتد مكسور الجناح وجائعا، صغارا نثرنا الحب فوق جبالها، ولكن كبارا قد نصبنا الفوازع. عقمنا فما الداعي لتخشى نساؤنا من الحمل أو تبتاع هذه الموانع. عقمنا فما الداعي لتخشى نساؤنا من الحمل أو تبتاع هذه الموانع. فضاقت عن الأسماء حتى جلودنا، وألقابنا الخضراء أضحت بلاقع. تبابعة لم يشهد الدهر أننا بيوم أنخنا. كيف صرنا توابعا، وكيف على الحيات وهي لوادغ نسير ونخشى لو وقفنا اللواسع. فلا تحرج الشيلان في كل موقف له قد تحزمتم وحطوا البراقع. فلا تحرج الشيلان في كل موقف له قد تحزمتم وحطوا البراقع. سأنزع مني الطين يا نفس فاخلعي عباءة أوجاعي وغطي المرابع. فصنعاء ما عادت من الشعر بالذي يثير أحاسيسي ويذكر روائع. وملء دواويني قبور أحبة فكيف بمن ماتوا أزور المطابع. وملء دواويني قبور أحبة فكيف بمن ماتوا أزور المطابع. وهل كنت لولا الحب أسكت عندما تسيء، وأحصي إذ تصيب البدائع، فأبدي لها الإهمال في حين أنني إلى يومنا هذا ألم الطوابع. في حين أنني إلى يومنا هذا ألم الطوابع. بضاعتنا ردت إلينا، ولا أخ سوى يوسف الصديق رد البضائع. فلو أن أسد الغاب صارت أرانبا لصدقت، والحيتان
تغدو قواقع على أن أرى قوما بيوت عبادة نساؤهم كانت فصرن مراتعا. على النهر نلقي اللوم في كل مرة يفيض وننسى أن نلوم المنابع. فيا كعبة العز المنيع جباهنا ستبقى مدى الأيام بيضا نواصعا، حجارة سجيل حصانا تطايرت، وطيرا أبابيلا أحلنا المقالع بصنعاء، حتى الموت يوفي بوعده فصنعاء لا تختار موتا مخادعا. بصنعاء حتى الموت يوفي بوعده فصنعاء لا تختار موتا مخادعا. وفيها إذا عشنا نعيش لوامعا تضيء، وإن متنا نموت سواطعا. فنسقى زلال الماء لينا وعنوة، ونسقي إذا استسقى العداة نواقعا. فنسقى زلال الماء لينا وعنوة، ونسقي إذا استسقى العداة نواقعا. نسمي عليها اليرعشيات أخوة، وندعو العيال المرهفات القواطع. وكفرا عبدنا الشمس خوفا حنائنا، ولولا لوجه الله لم تر راكعا. فما أحقر الهامات حين دليلة تعيش وأسمى أن تموت فوارعا. فما أحقر الهامات حين دليلة تعيش وأسمى أن تموت فوارعا. بنا يستدل الناس لا بنجومنا، فكنا لها قبل السماء مواقعا. وبالسيف نجمنا، فظلت رماحنا كقارئة الفنجان تروي الطوالع. ومنا الذي يومي إلى الرأس مازحا فيسقط من خوف وما كان يانعا. وما شيبتنا الحرب عمرو بن يكرب، وتعلم أن من يشيب الوقائع. فقيل إذا صنعاء أم مسيئة رمت طفلها في اليم، قلت مدافعا رمته بأمر الله حتى يرده كموسى، وحرمنا عليه المراضع. شكرا جبر البعداني، شكرا. تعجبوا من شعره ومن فعاله ومن جمال نصه، تعجبوا من شعوره وإحساسه ومن دموعه التي طفرت على لحظة خافتة تسربت من وقع النص. شكرا لكل هذا الجمال، شكرا لبيت الشعر الذي أتاح لنا هذا الجمال، والأستاذ سامح على هذا الجمال الذي جعلنا نلتقي في هذه الفعالية. نستدير ونعود إلى الشاعر العزيزة الأستاذة هدى أبلان، فلتتفضل. المنضدة دائما أعلى من الأرض، أدنى من الحلم، تقف بين بريقك ومكامن الدهس. أتخبأ عندها طفلة هربا من أخطاء تحبو وتتعثر في حبال الشغب. ويوما اعتليت قليلا وأرتبت أبجدية الدروس كأي مثابرة تغوص في قمر الطباشير. أما عندما بدأت أكتب الشعر تكثفت المنضدة أمامي غيمة أرص عليها حروفي فتمطر حد الهذيان. راكمت عليها الكلمات وظلال اللوحات، كلما أشرق العالم أصبحت أملك منضدة من ألق. أما الأقدار الثقيلة فلها منضدة مخملية تستدير حول أعناقنا بحبال ضيقة عليها رؤوس كبيرة تتوزع أزمانها بين النضج والقطاف، وأكف تدق فلا يعلو إلا ضجيج الفراق.
الفراغ، وأحيانا يربتون على أكتاف الناس كي ينسوا زلاتهم على أشجار الخراب. وحدي على منضدة صغيرة أخذت علوك حتى 20 فقط، أكتب أوجاع رحيلك وأحتفي بالغبار القادم من اتجاهات قبرك، ودحرج عليها دموعي وأرتشف قهوة التذكر، أضع على عاتقها انكساري وأصابعي ترتعش في حمى الكتابة، أقبلك على الورق وألثم رائحة الحبر التي توصلني إليك. منضدتك مثل وجهك لا يقف الكذب عليها كثيرا، لكنها أزهرت بأجمل الكلمات وتفرعت مناديل صديقة. جلبتك من برزخك وأسرجت مأساتي من الأشياء التي أستند عليها يا حبيبي. مساحة يكبر فيها موتك فتصبح قمة الجبل منضدتي أيضا، حيث المقدس الشامخ في ترتيب الكلام. وشكرا. كل الجمال، كل الروعة أستاذة هدى، شكرا جزيلا لك. الدكتور عبد العزيز الزراعي يتفضل ليشجينا بهذا النص. طبعا سنكتفي بهذه الأمسية بنص أخير من كل شاعر، فليتفضل عزيزي. صوت واحد يكفي، أليس كذلك؟ أعتقد أن نصا واحدا يكفي. أختم بهذه القصيدة، والله ما أدري بماذا. شرنقة البدائي. هذه القصيدة كتبتها في أزمة كورونا، وهي تخرج كثيرا عن الوطنيات وعن الكلاسيكيات، وإنما تتحدث عن أزمة الإنسان في مواجهة المرض وفي مواجهة العزلة. شموس تناست أنها منه مشرقة، وليل يرى إن جابه شمع زندقة. شموس تناست أنها منه مشرقة، وليل يرى إن جابه الشمع زندقة. وفيه امتدادات إلى كل ثورة، وسهم ولا يدري إلى أين أطلقه. غزير كأفكار البدايات، لم تجد أواني لفظ أو وجودا لتقرقه، وليس شيوعيا ولم يلتزم بأصناف الولادات، إنما يرى مرضعات الأرض أدنى من الثقة. مليء بأصناف الولادات، إنما يرى مرضعات الأرض أدنى من الثقة. يصوب سهما للبعيد ولم يجد عصيا من الآمال كي يتسلقه. ويعرف خلق المدهش البكر، إنما يرى واقعا لا يستحق ليخلقه. له أعين مفتوحة وهي لا ترى، وأخرى ترى في وعيه وهي مطبقة، ودمع له يكفي بيضاض عيونهم من الحزن، لكن فرط ما مات أنفقه. فلا تحزنوا يا قوم، موت محقق ألذ وأشهى من حياة معلقة. فلا تحزنوا يا قوم، موت محقق ألذ وأشهى من حياة معلقة. يقول المغني وهو يضبط عوده ويصلح أوتار الوجود الممزقة، ويعزف لحنا خالدا لقبائل على الأرض معزولين في كل شرنقة. وصمت بدائي يطن كنحلة تلوب وقد لاقت نوافذ مغلقة، كأن الثواني في جدار بيوتهم تدق مسامير الزمان بمطرقة. لنا يا بريمتيوس صارت حضارة، وما عاد من سر هناك لنسرقه. عرفنا صنوف الموت، لكن موتنا الجماعي لم يخطر على بال مشنقة. عرفنا صنوف الموت، لكن موتنا الجماعي
لم يخطر على بال مشنقة. إذن فلنغني الآن كي نشغل الردى ونحفر قبرا أو مجازا ونسبقه. شكرا. الله دكتور عبد العزيز، شكرا جزيلا على هذا التدفق. الآن مع الأخ الأستاذ عبد الواحد عمران، فليتفضل. والله في حيرة من أمري ماذا نقرأ، لكن يحملون على الحاصل على ما يقولون. حقل ليخلع عنه برده القارس، يحتاج صيفا حكيما لا يفرق ما بين الحقول، ولا يكسو على البائس ريحا تسوق إليه السحب مثقلة ماء، وتنقذه من قحطه الدامس من اليباس الذي لم يبق نابتة فيه سوى الموت. في أطرافه جائس كأنما أطلقت فيه أعنتها ذبيان حقدا لأخذ الثأر من داحس، كأنما أطلقت فيه أعنتها ذبيان حقدا لأخذ الثأر من داحس. مثلي تماما لبست الحرب أردية طويلة، فضحت أثوابها اللابس، ما زلت أقنع في الحقل الهشيم بأن شأننا واحد في الحال والهاجس، مشابهان كثيرا في الوجود، لنا مع الحياة صراع الرمل والغارس. ما زلت أدنو إليه كي أهامسه، لعل فيه بقايا تسمع الهامس. تعالى نوقد حطامينا على قمم الجبال، تخرج لنا من نارها حارس. نجرب الموت تجريب البقاء، كما يجرب الخيل في إقدامها الفارس. معا نعد لصحو كامل ترد الدنيا لتغسل فيه وجهها العابس. وشكرا. كل الحب أستاذ عبد الواحد عمران، شكرا جزيلا على هذا الجمال. الآن إلى قصيدة للأخ العزيز أحمد الجهمي، فليتفضل. نحرص على أن تكون قصيرة حتى يستمتع الحضور. إليكم جميعا أيها الوارثون محبة. الوارثون محبة، كأسا معتقة الخيال، أطفي بها ماء اشتعالي، أو بارقا ألقي عليه قميص أيام الخوالي. أنا مترع الأتراح من ثغري إلى أقصى ظلالي، أمتد نهرا أخضر الأشواق في جسد الرمال، وأجد من فيض الوداد المحض أقمار همالي. الشوق أفقي والنقاء دمي، وعشقي رأس مالي. كل التلال على اختلاف فصولها أبدا امتلالي. نحو القلوب المشرقات بسطت أجنحة الوصال، وجع الربابة لا يموت فكيف أحزان الرجال. نحو القلوب المشرقات بسطت أجنحة الوصال، وجع الربابة لا يموت فكيف أحزان الرجال. أشجانهم مهما تكاثر قحطها الدام غلالي، والشعر مشكاتي إليهم خلف أستار الليالي. الوارثون محبة والعامرون بلا اكتهال، الناسجون العشق ألوانا عصيات الزوال. الساكنون معارج الحزن النبيل بلا ارتحال، أحنى هو الحلم المضيء عليهم في كل حال. لهم أنامل من ضياء لا تمت إلى ضلال،
ولمن؟ لأجل الحالمين بما يصد ردى المآل، للحب، للأفراح، للأمل المعتق في الدوالي، للأغنيات المعشبات، لزرقة الألم المسالي، لتعارفوا لسن السماحة، لابتهالات النضال، لا يجرحون الماء يأتلقون كالغيث الزلال. لا يجرحون الماء يأتلقون كالغيث الزلال، لا يلبسون سوى البياض ولا يرون سوى الجمال. كل الحب دكتور أحمد، شكرا جزيلا. ولا زال هذا المساء بجماله ومتعته. الآن مع الأخ العزيز عامر، فليتفضل. أستدرك وأشكر الأستاذ سامح محجوب وبيت الشعر لأنه جمعنا كما لم نجتمع من قبل. أما قصيدتي الأخيرة فهي أظنها قصيدة قصيرة، لكني بالأمس سألت جبر ماذا ستقرأ، فقال سيقرأ لصنعاء، فطبعت هذه القصيدة. ولكن مع بداية الأمسية كنت أظن أننا سنقرأ من قصيدة واحدة، القصيدة إلى مأرب، مأرب التي عشت فيها طوال سنوات الحرب. لعينيك نكتب ما نكتب فتلمع عيناك يا مأرب، لعينيك وحدك يا أمنا نصلي نصلي فلا نتعب، لنكش على كف أسطورة وقفنا فطار بنا الكوكب، لأغنية في فم الأغنيات طربنا ونسواننا أطرب، لبلقيس لا ساقها لافت ولا العرش من تحتها يذهب، لكل الذي لا يراه الكلام وما قلت عنك وما أحجب، لقد مسني منك ما مسني ومن مسه الحب لا يعتب، أهذا هو القلب أم هذه بصدري تلوعني مأرب، ومأرب ما أتعبت عاشقا ولكنني عاشق متعب، أحدث مأرب عن نفسها وحين تحدثنا تسهب، ومأرب فيها بكل يد لسان يقول فنستعذب، وفي كل بيت هنا تبع جسور وعبهلة أصعب، تربي الخرافة خرفانها سنين فتأكلهم مأرب، تربي الخرافة خرفانها سنينا فتأكلهم مأرب، تجير الزمان إذا جاءها وتدهسه حين يستذئب، تجير الزمان إذا جاءها وتدهسه حين يستذئب، ومأرب كالسد معطاءة وكالجبل الصلد لا تغلب، تفوح فتحسبها وردة وفي كل عود بها مخلب، ومأرب تعرف من تصطفي ومن تفتديه ومن تصحب، وتعرف من يدعي حبها وخلف مزاعمه عقرب، ومأرب تجمع أطرافها وتضرب أعداءها تضرب، تجيء السيول فتمتصها وتأتي الجيوش فلا تذهب، ومن فرط عزتها لا ترى ذليلا على ريحها يركب، وما بين أبنائها قائم إذا قام من حتفه يهرب، وكم ظنها طامع لعبة فصارت بأشلائه تلعب، ومأرب ما طاولت غيرها لأن السماء لها أقرب، تنقط بالشمس تأريخها فتشرق منها ولا تغرب، لقد حاول الليل إطفاءها فبدده صبحها الطيب، كذبنا على النور في بيته وفي معبد الشمس لا نكذب، على حجر واقف في الهواء اتكأنا ومن حجر نشرب، نرد السلام على يكرب وفي كل مستبسل يكرب، تقول البلاد إذا يتمتها، تقول البلاد إذا يتمتها الحروب لمأرب
أنت الأب ومأرب تعشق أولادها وفي وصل أحبابها ترغب تمد لصنعاء أغصانها فما بال صنعاء لا تعشب سكبنا دمانا فدا مأرب وأغلى من الدم ما نسكب دم في التراب دم في الهواء دم في الحلوق فلا تعجبوا ومأرب محروسة بالرجال وبالله محفوظة مأرب. الله الله شكرا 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 عامر السعيدي، شكرا جزيلا. الآن إلى الشاعر الجميل جابر بعداني، فليتفضل. أختم بقصيدة وكنت أبي إلى روح والدي وإلى روح كل أب. كن مثل والدك المرحوم يا ولدي، ترن كالجرس القدسي في خلدي. كن نسخة عنه حرفيا وراجية أمي تقول فلم أنقص ولم أزد. وكنته حتى لا أدري لألفتنا هل صرت من روحه أم صار من جسدي. وكنته حتى لا أدري لألفتنا هل صرت من روحه أم صار من جسدي. أراه يمشي أمامي نحو تربته وواقفا عند قبري ممسكا بيدي. أراه يمشي أمامي نحو تربته وواقفا عند قبري ممسكا بيدي. أبكي عليه ويبكيني فأتركه وأقصد الدار لكن غير منفردي. فقد رجعت به في حين خلفني للحد والتبس المعدود بالعدد. فقد رجعت به في حين خلفني للحد والتبس المعدود بالعدد. به أنادى وما اسمي غير نافذة تفضي إليه ولا تفضي إلى أحد. حتى كأن وهذه الكاف مربكة أبي ولكنه من فلذة الكبد. حتى كأن وهذه الكاف مربكة أبي ولكنه من فلذة الكبد. أرى بعينيه إذ أرنو فبعدهما ما عدت أخشى على عيني من الرمد. فكيف لو مر طيف منه في عجل وربتت كفه الوسنى على كمدي. تميمتي في الرزايا طهر دعوته ولطفه رقيتي من أعين الحسد. أبي السماوات جمعا هل سأحملها لو لم أكن منه دون الناس كالعمد. أبي السماوات جمعا هل سأحملها لو لم أكن منه دون الناس كالعمد. والأرض لولاه مادت بي فيا لأب على رهافته أقوى من الوتد. كأنه البحر إلا في تقلبه فليس فيه الذي في البحر من زبد. كأنه البحر إلا في تقلبه فليس فيه الذي في البحر من زبد. أبي من الشعر ما يحتاج قائله إلى الكهانة أو للنفث في العقد. فكيف أثبت أن الجمر قطر ندى وأشعل النار في كوم من البرد أو أرسم الخطفة الأولى لنائمة من الظباء صحت لكن على أسدي. فكيف أثبت أن الجمر قطر ندى وأشعل النار في كوم من البرد أو أرسم الخطفة الأولى لنائمة من الظباء صحت لكن على أسدي. وما القصيدة إلا ما أعلقها أفعى على الجيد لا حبلا من المسد. أقسمت بالولد المنفي يا أبتي لما اغتربت وما أقسمت بالبلد. أقسمت بالولد المنفي يا أبتي لما اغتربت
وما أقسمت بالبلد والعابرون على اسمي قبل أن يصلوا سيشهدون على القرآن للولد فالشعر آخر أبنائي وأولهم وكان من قبل لم يولد ولم يلد. شكرا جزيلا، شكرا جزيلا عامر على هذا الجمال. شكرا للشعراء الذين جاءوا من اليمن الذين أمتعونا في هذه الأمسية الجميلة. شكرا لنادي الشعر العربي والأستاذ العزيز سامح محجوب على هذا الجمال. شكرا لكم ولحضوركم، وأهلا ومرحبا بكم. كل المحبة إلى أن نلتقي بكم مرة ثانية بفعالية جديدة. حتى ذلكم الحين لكم أطيب الأمنيات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الكلمة للأخ العزيز الأستاذ سامح محجوب، فليتفضل. يعني أقول لكم أو كلما اقتلعت غيومك عاشقا هطلت سماؤك أنبياء. سمعت الأنبياء الشعر اليوم، استمتعت جدا. شعر كثيف وألم عظيم. أنا سعيد جدا بهذه الأمسية، وسعيد بكل مواطن مصري. أنا بقول على المصريين اليمنيين مصريين، أهلا بكم. مصر ليست مهجرا لليمن، وكل مواطن هنا على أرض مصر هو مصري هوى وهوية. أهلا بكم جميعا في بيت الشعر، وبيت الشعر مفتوح لكم دائما. وأنا سعيد جدا بهذه الأمسية، سعادة غامرة جدا، وأشكركم جدا، وبدعوكم لصورة جماعية تذكارية على هذه المنصة.